تحية طيبة مشاهدينا الكرام. في هذا الفيديو الاخوان غادي نتعرفوا جميع كيفاش غادي نتفرجوا مجانا، وكنسطر عليها مجانا، الماتش ديال الوداد والسيتي لحساب الجولة الاولى من كاس العالم للاندية المقامة بامريكا. كنعرفوا جميع باللي كاين قنوات مجانيه، كاين قنوات MBC المفتوحة المجانية بكل فروعها، ولكن ما غاديش تنقل الماتش ديال السيتي والوداد. كاين قنوات اخرى على اقمار اخرى، استرا، هوتبورد، ولكن حنا بغينا نتفرجوا بكل اريحية. غادي تشد التليفون ديالك، غادي تمشي لل Play Store وغادي télécharger هاد l'application اللي كتشوفها قدامك، سميتها DAZN. هذا application الماني وكذلك راها قناه. غادي تدخل، غادي تسجل سميتك وغادي تسجل، ضروري غادي تسجل، غادي دير الايميل ديالك، الاسم العائلي، الاسم الشخصي، غادي تسجل عادي ما فيها حتى شي حاجه، وبالتالي غادي تفتح لك هاد l'application وغادي تفرج الماتش بكل اريحية. للتذكير، الماتش راه كاين اليوم يوم الاربعاء على الساعة 5 عصرا بتوقيت المغرب. كتب لينا في التعليقات التوقع ديالك لهذا الماتش، ولكن ما تنساوش واحد ال like. تحياتي لكم.